السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نتطرقوا للتكملة نتاع الكور ديال اتوميستيك، النسخة الجديدة من الكور فيما يخص الشابتر الأولى لا ستركتور دو لاتوم. دونك هذه الحصة الثانية، اللي ما شافش الحصة الأولى يمشي يشوفها باش يضبط معنا المسائل ديالنا. دونك باش انك تفهم هذه الحصة ضروري انك تكون فاهم الحصة الأولى، عطينا بزاف د المعلومات مهمين بالنسبه للاتوميستيك، بالنسبه لهذا الكور ديال الاتوميستيك. الوغ غنبداو باول حاجه نشوفوها وهي لا ماس اتوميك. حيت كنهضروا على لا ماس اتوميك يعني الكتله ديال الاتوم. سي بيان. الوغ في الحصه الفايته شفنا ان اكس وهو العنصر ديالنا، يعني الا كان باكزومبل الهيدروجين بلاصه اكس غنرمزو له ب اش، اذا كان الاكسجين بلاصه اكس غنرمزو له ب او اكسيتيرا. حيث أن A وهو ما يسمى باللو نومبر دو ماس. سي بيان. وقلنا أن A أشنو كيساوي، نديرو واحد الرابي، A كيساوي N بلس زد. زد وهو النومبر دو بروتون و N وهو النومبر دو نوترون. حيت قلنا حنا أن الذرة لاتوم كتكون من جوج حوايج، كتكون من البروتونات والنوترونات ياك، وكيدورو عليها لي زيليكترون. سي تري بيان. وقلنا ان لا ماس، دونك هادشي خاصو يتحفظ، لا ماس د الالكترون كتكون صغيره، لا ماس دو بروتون اي لا ماس دو نوترون كتكون متعادله. يعني لا ماس دو الكترون كتكون 9.11 في 10 أس ناقص 31 كيلوغرام، بينما لا ماس دو بروتون كتساوي 1.673 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. لا ميم شوز هنايا 1.673 في 10 أس ناقص 37 كيلوغرام. دونك هادشي شفناه في الحصة الفايتة. مزيان. الوغ حنا الهدف ديالنا وهو لا ماس ديال الاتوم. ها هي لاتوم كامله غنحسبوا لا ماس ديالها. سي سامبلومون لاتوم كتختلف من عدد البروتونات، عدد النوترونات، عدد الالكترونات، على حساب الاتوم. ماشي الاكسجين هو الهيدروجين اكسيتيرا. دونك لا ماس ديال لاتوم كيلكونت كيما كانت هي اش، هي عدد ديال اش، عدد ديال البروتونات اللي كنرمزوهم بالزد. عدد البروتونات اللي كاينين فاش نضربوهم في الكتله ديالهم، عدد البروتونات في الكتله ديالهم هي ام بي. ها حنا جبدنا الكتله ديال البروتونات اللي كاينه فاش في الذره. مزيان. زائد الكتله ديال اش، ديال النوترون، يعني عدد ديال النوترونات ان اللي كاينين في الذره كامله، 10 20 اكسيتيرا 3 2 اكسيتيرا، فوا على حسب الذره فوا لا ماس ديال ان، لا ماس ديال ان وهي لا ماس دو نوترون، بلوس اشنو بقى لنا لي زيليكترونات. لي زيليكترونات سامبلومون كنرمزو لهم او، يعني لا ماس او. حنا كنعرفوا ان، تبع معايا شنو قلنا ان العنصر بحال او اكسجين الهيدروجين اكسيتيرا، الا ما كانش ما حطينا والو هنا، ما حطينا حتى شي حنا، ما حطينا لا بلوس لا موان حتى حاجه، يعني ما اكتسبوا لا الكترونات ما فقدوا لا الكترونات، فان هذه كتكون اشنو كيكون مع الذرات، كيكون عدد البروتونات كيساوي النومبر دو الكترون ياك. مزيان. يعني عدد الالكترونات هو عدد لي بروتون، يعني بلاص النومبر دو الكترون هو زد، او زد فاش نضربوه في لا ماس ديال اش، ديال الالكترون اللي قلنا صغيره بزاف. مزيان. الوغ اشنو قلنا الحصه الفايته؟ قلنا ان لا ماس دو الكترون اي نيغليجابل، صغيره بزاف كنيغليجيوها، يعني كنحيدوها لانها صغيره بزاف كنيغليجيوها. اشنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا ان لا ماس ديال لاتوم اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ا زد في ام بي. ها هي زد في ام بي، يعني لا ماس دو بروتون زائد ان في ام ان. هنا شنو عندنا؟ عندنا ان ام بي لا ماس ديال البروتون ايكال لا ماس دو نوترون، يعني هادو متساويين نقدروا نعملوا بهم. دونك تعطينا لا ماس ديال واحد لاطوم كيلكون، هي نعملوا بهادي غتعطينا ام بي عامل على زد
بلس ان سي سامبلومون صافي. كاين اللي غادي يعمل بي، كاين اللي يقول كنعمل انا بان صحيحه ام ان عامل على زد زائد ان. علاش؟ لان ام بي راه هي ام ان، نقدروا ام ان نروبلاسيوها ب ام بي، و ام بي نقدروا نروبلاسيوها ب ان ان. ام ان وكنعرفوا ان ان بلس زد شنو كتساوي لنا ا، يعني هذه شنو كتساوي لنا ام بي في ا، وهذه ام ان في ا. داكشي علاش قلنا هنايا ان لا ماس ديال واحد لاطوم كيلكونط هي ا وهي ما يسمى ب نومبر دو ماس ياك فوا ام بي ياك، وكتساوي لنا ا فوا ام ان، لان ام بي ايكال ام ان، وحنا كنهضروا باش بالكيلوغرام. سي تري بيان. دونك هذه فيما يخص لا ماس اتوميك. دونك نمحيو هادشي ونكملوا الكور ديالنا. داكشي علاش قلت لكم ضروري انكم تشوفوا الحصه الاولى باش هادشي تفهموه مزيان. الوغ من هنا كنستنتجو ان لي ايزوتوب دو ان ميم إليمون اون دو ماس اتوميك ديفيرون، يعني لا ماس اتوميك ديالهم مختلفه. الا هزينا واحد اكزومبل بحال الكربون 12، كنعرفوا ان ليزوتوب ديال الكربون 12 هما سي 12 ها هو، و سي 13 و سي 14. مزيان، سي تري بيان، متفق معايا مزيان. هادو مالهم سي ايزوتوب ديال ميم إليمون. مزيان. واش لا ماس اتوميك بحال راه ديفيرون مختلفه؟ علاه؟ لان لا ماس اتوميك اش كتساوي لنا ا هي اللي الفوق هنا هي 12 فاش في لا ماس ديال البروتون. لا ماس ديال البروتون ما كتبدلش كونستونت. مزيان. هذا عاوتاني شحال عندنا هنا راه 13، راه تزادوا النوترونات، راه تزاد واحد، يعني فوا ام بي، وهنا 14 فوا ام بي. كما كنلاحظوا ان الكتله ديال هذه صغر من هذه، والكتله ديال هذه صغر من هذه، دونك هذا كبر عليهم بجوج. دونك هنا كنستنتجوا ان ايزوتوب دو ان ميم إليمون اون دو ماس اتوميك ديفيرون مختلفين. سي تري بيان. الوغ نحاول نكملوا الكور ديالنا. نشوفوا ثاني حاجه وهي لو اونيتي دو ماس اتوميك، الوحده الكتليه الذريه النسبيه. صافي. الوغ هنايا ركز معايا مزيان. نقولوا اكزومبل، انت مشيتي للسوق بغيت تشري بطاطا مطيشه اكسيتيرا، باش كيعبرها لك بالكيلو. يعني هنايا حنايا متفقين واحد الوحده معينه هي الكيلوغرام. كتقول له عطيني نص كيلو، كيلو، 2 كيلو ديال المطيشه ديال البطاطا اكسيتيرا. مشيتي اكزومبل عند مول الذهب، شكون هي الكتله المتفق عليها؟ هي الغرام. صافي. كتعطي واحد الخاتم كتقول له كذا غرام، كيعبر لك يعطيك الثمن. ما يمكنش تقول له عطيني خاتم فيه كيلو ولا 2 كيلو، نو امبوسيبل. حنا خدامين بالغرام في الذهب. هنايا لا ميم شوز، لاطوم خاصها الوحده باش نخدموا بها. شكون هي كتسمى لو اونيتي دو ماس اتوميك، وكنرمزوا لها باش ب اونيتي دو ماس اتوميك بالحروف الاولى يو ام ا. سي تري بيان. كاين بعض الكتب اللي تلقاها مكتوبه على شكل واحد يو. صافي. راه هي اكزاكتومون واحد يو ام ا، يعني اونيتي دو ماس اتوميك. هاد الاونيتي دو ماس اتوميك شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 1 على 12 في لا ماس دو ان اتوم دو كربون 12. يعني زيدنا غير اتوم وحده ديال الكربون 12 وحده ياك، عبرناها ياك، وقسمناها على 12 تعطينا لو اونيتي دو ماس اتوميك. علاش اختاروا الكربون 12؟ جوج حاجات. لان الكربون من اكثر العناصر الموجوده في الطبيعه، وثاني حاجه ان ديك الوقيته الكربون 12 كان كيعطيوهم كما كنقولوا قياسات معتمدين. صافي. يعني قياسات صحيحه، كانوا كيقدروا انهم يعبروا الكربون ديك الوقيته. صافي. دونك هادو هما جوج عوامل علاش اختاروا لنا الكربون 12. الوغ هاد الاونيتي دو ماس اتوميك شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 1.6604 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. دونك هادي كتحفظ، راه في الامتحان راه خاصك هادشي تحفظو، راه ما كيعطيكش في لي دوني. ركز معايا، لان هو كيخدمك باونيتي دو ماس اتوميك، انت خاصك تخدم له باونيتي دو ماس اتوميك، ما تخدملوش بالكيلوغرام ولا بالغرام. صافي. سي تري بيان.
غنحاولوا اننا نديمونطريو على هذا. باش نديمونطريو على هذا خاصنا ندير واحد الرابي، خاصنا نعرفوا سي كوا سا ان مول، النومبر دو افوكادرو اكسيتيرا. الوغ الا جينا ان مول، حيت كنسمع ان مول في الشيمي، اش معنى ديال ان مول؟ ديال واحد العنصر، واحد لاطوم، بحال اكزومبل ان مول ديال الكربون دوز. ان مول ديال الكربون راه هو عدد ديال الذرات، حيت دوك انا ان مول ديال الكربون هي بحال جمعتي واحد العدد معين ديال الذرات ديال الكربون، صافي. شكون هو هذا العدد المعين ديال الذرات؟ هو النومبر دو افوكادرو، هو 6.023 في 10 أس 23. هادي سي ان اتوم، ذره، سي هي ذره يعني اتوم، نكتبها هنايا اتوم. مزيان، غنقدروا نحسبوها ان مول ديال الاتوم بالنسبه للموليكول، بالنسبه للايون اكسيتيرا. يعني بصفه عامه ان مول ديال اي عنصر كيساوي لنا ان مول ديال اي عنصر اكس كيساوي لنا 6.023 في 10 أس 23، ما يسمى بصفة عامة موليكول، بارتيكول، وي بارتيكول. حيت كنقولوا بارتيكول يعني ثلاثة الحوايج، اما اتوم ولا ايون ولا موليكول. نعطيو اكزومبل اخر في العناصر اللي عندنا. حنا درنا كربون بالنسبه للاتوم، نشوفوا ايون بحال السلفات. ان مول ديال السلفات وهو SO 2-4. هذا هو السلفات. عندنا هنا 2- يعني هذا مالو ايون. يعني الا شوفوا ان مول ديال السلفات هو عدد لي زايون. شحال من ايون عندنا؟ 6.023 في 10 أس 23 ايون، هو اللي شكلوا لنا ان مول ديال السلفات. مزيان، جمعنا شحال من ايون؟ 6.023 في 10 أس 23. اكزومبل اخر بالنسبه للموليكول بحال سي اش، ان مول نتاع سي اش 4. يعني شنو كتساوي لنا؟ 6.023 في 10 أس 23 موليكول. سي تري بيان. هاد العدد هذا اللي كيبقى ديما كونستانت، اللي كيحدد لنا لا مول ديال العناصر الكيميائيه، اشنو هو؟ راه هو اكزاكتومون ان ا، اللي كيتسمى لا نومبر دو افوكادرو. نومبر دو افوكادرو هو اللي كيحدد لنا ان مول ديال واحد العنصر عندنا، صافي. دونك هذا واحد الرابيل بسيط. دابا نجي نشوفوا للصح هذا. حنا شدينا الكربون دوز، عبرناه، شحال لقينا فيه؟ 12 غرام، صافي. يعني اشنو درنا؟ شدينا ان مول تبع معايا، ان مول ديال الكربون لقيناه انه كيساوي، عبرنا ان مول ديال الكربون لقيناه كيساوي اش؟ 12 غرام. مزيان. شكون هو ان مول ديال الكربون؟ ان مول ديال الكربون هو عدد، هو ان ا فاش اتوم نتاع الكربون. يعني 6.023 في 10 أس 23 اتوم. شكون هي اتوم؟ يعني ذرات الكربون، في عدد ديال ذرات الكربون. مزيان، نكتبوها هنايا باش تبان عندنا 6.023 في 10 أس 23 اتوم. حيت كنقولوا اتوم يعني هاد اتوم هي الكربون، هي ذرات الكربون، حيت حنا العنصر ديال الكربون، صافي. حنا كنهضروا على العنصر ديال الكربون. سي تري بيان. الوغ الهدف حنايا اشنو بغينا نجبدو؟ لا ماس دو ان اتوم وحده، ديال لاطوم وحده. ولكن هنا عندنا اشنو؟ عندنا هنا لا ماس ديال اش؟ ديال 6.023 في 10 أس 23. عندنا ديال الكربون ديال الاتوم، عندنا الكتله ديالها، حنا بغينا غير وحده. مزيان. دونك حنايا قلنا ان 6.0
0.23 في 10 أس 23 اشنو عطاتنا؟ عطاتنا 12 غرام. عبرناها وعطاتنا 12 غرام. مزيان. حنا اش بغينا؟ بغينا واحد اطوم وحده، اطوم وحده ماشي 6، بغينا اطوم وحده. بغينا نشوفو شحال من غرام تعطينا. شنو غنديرو؟ اما كنديرو دونك هادي نهزوها للفوق باش تبان. ها انت واحد نحطوها هنا الفوق، واحد على اكس. هذا هو العنصر اللي بينا نلقاو. هذا هو لا ماس دو ان اتوم دو كربون 12 هو اكس. اشنو كيساوي لنا هاد اكس؟ كيساوي لنا هذا في هذا ياك مقسوم على هذا، يعني 12 مقسومة على 6.023 في 10 أس 23. يعني شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 12 في ان ا. مزيان. ان ا هو النومبر دو افوكادرو. اجيو حنا لا ماس. اشنو قالك الوحده؟ واحد اونيتي دو ماس اتوميك. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 1 على 12 فوا اش فوا لا ماس دو ان اتوم دو كربون 12. هو هاد اكس اللي كنقلبوا عليه، هو هذا لا ماس ديال واحد لاطوم ديال اش؟ ديال كربون 12. يعني هي 12 على ان ا. سي تري بيان. دونك غنختزلو على هذا، اختزلوه نلقاو 1 على ان ا. يعني هنا نقدروا نكتبوا وحده جديده وهي انها كتساوي 1 على ان ا. مزيان. حيت نحسبوا 1 على ان ا غتعطينا اكزاكتومون 1.604. كاين 6605 6604 اكسيتيرا فوا 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. سي تري بيان. ولكن حنايا حيت تجي نتايا الكاليكاتريس تعطيك بالغرام. علاش؟ لان حنا شنو قلنا؟ 12 غرام. حنا خدامين بالغرام. ها هي بالغرام، يعني هاد النتيجه هادي غتكون بالغرام صافي. يعني حيت دير نتايا 1 على ان ا. شكون هو ان ا؟ ان ا هو 6.023 في 10 أس 23. شحال غتعطيك؟ غتعطيك دونك بالغرام. غتعطيك بالغرام غتعطيك 1.6604 في 10 أس ناقص 10 أس ناقص 24 غرام. ياك 24 غرام وي. وهذه تحولها للكيلوغرام غتعطيك 1.6604 في 10 أس. دونك تزيد لها 3 و 4 يعني 7، وهي هذه كيلوغرام. حيت تخدمها بالكالكاتات غتعطيك بالغرام، لان حنا قلنا 12 غرام. عبرنا 12 غرام ديال الكربون. هاد 12 غرام ديال الكربون هي اكزاكتومون اللي عطاتنا ان مول. عبرنا ان مول دو كربون تساوي لنا 12 غرام. الوغ حنا ديمونطرينا على اونيتي دو ماس اتوميك. دونك نمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. الوغ نمحيو. كنعرفو ان لا ماس ديال البروتون شحال كتساوي؟ شحال قلنا في الحصه الفايته؟ دونك خاص تكون حافظه. لا ماس دو بروتون كتساوي 1.673 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام ياك. ولكن حنايا راه بالكيلوغرام. حنا راه بغينا نخدمو دابا بالونيتي دو ماس اتوميك. مزيان. كي غنديرو نحولوها من الغرام لونيتي دو ماس اتوميك. وسهله. عندنا واحد اونيتي دو ماس اتوميك. اشنو كتعطينا؟ كتعطينا 1.6604 في 10 أس 27 ياك كيلوغرام. مزيان. حنا اش بغينا اكس ياك. بغينا اونيتي دو ماس. نكتبوها هنايا. بغينا اكس وهي اللي كنقلبوا عليها. هي باش نحولوا هذه ياك خاصها تعطينا ام بي، يعني 1.673 في 10 أس 27 كيلوغرام. فهم؟ سهله. واحد اونيتي دو ماس اتوميك عطاتنا هذا. بغينا نشوفوا واحد الحاجه اللي اونيتي دو ماس اتوميك غتعطينا هاد الكتله هادي. دونك غنديرو هادي في هادي مقسومه على هادي. دونك اكس شنو كتساوي لنا؟ 1.673 في 10 أس 27 مقسومة على 1.673
6604 في 10 أس ناقص 27 نديرها ناقص 27 ناقص 27. مزيان. الوغ حيت غادي لقاو ان لا ماس ديال البروطون، هادي راسي لا ماس دو بروطون كتساوي لنا 1.0073 يونيتي دو ماس اتوميك، يعني تقريبا كتساوي لنا 1 يونيتي دو ماس اتوميك، لا ماس دو بروطون. مزيان. هنا غادي نستنتجو واحد الحاجه مهمه، لا ماس ديال الاتوم اكزومبل بحال الاتوم ديال سي 12 كربون 12، حيت نقولك ان لا ماس ديال هادي اون ديريكتومون تقول لي 12. علاش؟ لان لا ماس ديال هذا شنو كيساوي لنا ا. شكون هو ا؟ هو 12. فاش غنضربوه في لا ماس ديال البروتون؟ لا ماس ديال البروتون بانيتي دو ماس اتوميك هي 1، يعني فوا 1 تقريبا، يعني تعطينا 12 ولكن بالوحده ديال انيتي دو ماس اتوميك. يعني اي عنصر عرف له ا دونك صافي اكزاكتومون راك عارف الوزن ديالو، وهنا راه تقريبا سي تري بيان. يعني بعض لي زيكزيرسيس ما كيعطيكش لا ماس ولكن كيعطيك ا، من ا تقدر تستنتج لو انيتي دو ماس اتوميك. ولكن الا بغيت تكون اكزاكتومون نيت، بغيتي الرقم راه اكزاكتومون هنا يعطيك 12 فاصله شي حاجه 00 شي حاجه، ولكن الا بغيتي اكزاكتومون يعطيك عدد اكزاكت كتجيب هاد 12 كتضربها فاش في 1.0073. الوغ هاد القضيه نحتاجوها في لا ماس اتوميك موين. سي تري بيان. الوغ نكملو الكور ديالنا، نمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. نشوفو اخر حاجه وهي لا ماس اتوميك موين. لا ماس اتوميك موين حاجه بسيطه، تبع معايا. دابا عندنا واحد العنصر كيميائي كيما كان، نسميوه حنايا إيكغيك. هاد العنصر إيكغيك عنده 3 ديال ايزوتوب، ياك 3 ديال ليزوتوب. كنقولوا ليزوتوب فاش كيختلفوا ف ان في العدد ان. مزيان، يعني الفوق يختلفوا، نقولوا هادو عنده 20، هذا عنده 21 وهذا عنده 22. مزيان. الوغ هاد لا ماس اتوميك موين هي اللي كتكون في جدول في الطابلو بيريوديك، كتكون تحت العنصر كيميائي بحال الهيدروجين كتلقى تحته واحد الرقم، هذا هو كيتسمى لا ماس اتوميك موين، راه كتكون في جدول الدول كما كتشوفوا دابا. الوغ نكملوا. عندنا هادو هما النظائر، هادو هما ايزوتوب ديال واحد العنصر كما كان. مزيان. حنا قلنا في الطبيعه هذا اكزومبل فيه 90% كاين في الطبيعه، هذا غير 9%، هذا 1%. حنا الكتله كتختلف، الكتله ديال هذا ماشي هو هذا ماشي هو هذا، لان الكتله ديال هذا راه تقريبا هي 20 في ام بي، راه شرحناها يونيتي دو ماس اتوميك يعني ا في ام بي، و 21 في ام بي ياك، وهنا 22 في ام بي، وحنا قلنا ام بي راه تقريبا كتساوي 1 صافي. يونيتي دو ماس اتوميك ماشي بالكيلوغرام، بالكيلوغرام حاجه اخرى. الوغ هنايا الا بغيت ان واحد لا ماس موين ديال هادو كاملين، ما يمكنش ان ندير انا هاد لا ماس ديال هذا زائد لا ماس ديال هذا زائد الماس ونقسمها على 3. فوقاش كندير هذا الا كانوا النسب بحال صافي. اما هنايا النسب مختلفين، هنا 90%، هنا 9%، هنا واحد، يعني خاصنا واحد لا غولاسيون اللي ندخلو فيها النسبه صافي. دونك هادشي اللي غادي نديرو هنايا، لا غولاسيون ديالنا بسيطه بزاف. عندنا ان ام تي ها هي لا ماس اتوميك موين، اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا سون من اي ايكال 1 حتى ان وهما عدد الايزوتوب اللي كاينين. شحال عندنا هنايا 3، يعني حتى 3 صافي ديال ام اي فوا اكس اي على 100. حيت كنقولوا اكس اي، هاد اكس اي صغيره شكون هي؟ كتسمى لو ابوندونس غولاتيف. اكس اي هي لو ابوندونس غولاتيف. كاين حتى جوج اسماء، اما كيقولك ابوندونس غولاتيف اكس اي كتكون بالنسبه المئويه،
هي النسب المئويه اللي كاينين في العناصر عندنا في الطبيعه. اما كنقولوا لو ابوندونس ريلاتيف او كنقولوا بورسونتاج دو ايزوتوب. سي تري بيان، اما بورسونتاج اما ابوندونس ريلاتيف. هي اكس هي هادو لو بورسونتاج. مزيان. شكون هي ام اي؟ ام اي وهي لا ماس، لا ماس ديال هادو راه هي هادي، ها هي لا ماس ديال هاد العناصر هادو. وقلنا هاد العناصر راه تقريبا لا ماس هي كتكون هنايا. اما البروف الا ما عطاهاكش كتخدم انت بهادو، عطاك لا ماس راه كتخدم ديك لا ماس اللي عطاك. واخا كيعطيك اما فايته شويه ولا ناقصه شويه. غنشوفوا لي زيكزامبل باش اننا نفهمو مزيان. الوغ بالنسبه لهادي نخدموها، يعني شنو كتساوي لا سوم؟ يعني غنبداو هنا اي، يعني تعطينا ام اي غنعوضوها بواحد، ام واحد فوا اكس واحد على 100 زائد، لان هادي لا سوم المجموع. هذا سي ان كونتور اي واحد اي جوج حتى اي ثلاثة، غادي يولي دابا جوج، غيولي ام جوج في اكس جوج على 100. ولا ديرنيير هو ثلاثة، نحبسو في ثلاثة، ام ثلاثة فوا اكس ثلاثة على 100. سي تري بيان. شكون هو ام واحد؟ ها هو 20. دونك قلنا ان ام بي كتساوي لنا واحد، يونيتي دو ماس اتوميك. يعني نروبلاسيوها بواحد، يعني لا ماس ديال ام ان هي واحد. اكس ان هي الابوندونس، يعني النسبة المئوية، هي فوا 90% مقسومة على 100 زائد ام دو. شكون هو 21. فاش نضربوها؟ غنضربوها في 9% في الابوندونس مقسومة على 100. لا ميم شوز هنا ام 3. شكون هي ام 3؟ هي 22. فاش في واحد غنقسموها على 100. سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي ونكملو ونديرو شي اكزومبل باش نفهمو مزيان. راه ماشي في لي زيكزارسيس كاين جوج حوايج، اما كيقولك جبد لي لا ماس اتوميك، اما كيقولك جبد لي لو ابوندونس ريلاتيف. يعني عندك جوج احتمالات. الوغ نشوفو لا بروميير اكزومبل. لا بروميير اكزومبل نشوفو اليورانيوم. اليورانيوم عنده دونك 200 وشحال، 238 ياك، 235 و 234. سي تري بيان. شكون هو هادو هما ا، حيت كنقولوا ا يعني النومبر دو بروتون زائد نومبر دو نوترون، جمعناهم بجوج عطاونا ا. مزيان. و ا هو اللي كيحدد لنا اكزاكتومون لا ماس، يعني لا ماس ديال هذا راه اكزاكتومون هي 238 تقريبا. صافي، يعني هذه كنضربوها في 1.0073 يونيتي دو ماس اتوميك كيما شرحنا. مزيان. نقول البروف انا عطانا هذا، عطانا النسب المئويه، عطانا ان هذا فيه 99.27 وهنا عطاك 0.72% وهنايا 0.01%. مزيان. وما عطاكش الكتله ديالهم، ما عطاكش لا ماس ديالهم، ولكن انت راه عاطيك ا، غتخدم غير هادو. صافي، يعني لا ماس اتوميك كتساوي لنا شنو؟ كتساوي لنا ام اي الكتله ديال هذا هي 238. فاش في اكس اي الابوندونس يعني 99.27 مقسومه على 100. مزيان. بلوس لان لا سوم غنمشيو عاوتاني الثانيه لا ميم شوز 235 فوا 0.27 مقسومه على 100. لا ديرنيير بلوس لا ميم شوز 234 0.01 مقسومه على 100. دونك غنحسبو بكالكول هادشي كامل، غادي يخرج لنا 23,797.8 مقسومة على 100. دونك غتساوي لنا دونك جوج صفرات يجيو لهنايا فاصلة. سي تري بيان. دونك حنا حسبنا لا ماس اتوميك، شي حاجة بسيطة بزاف، يعني هادشي شي حاجة بسيطة بزاف. الوغ غنمحيو ونكملو نديرو اكزومبل اخر، ماشي يقدروا يكونوا جوج، يقدروا يكونوا ثلاثة. صافي. الوغ نمحيو ونكملو. نشوفو بالنسبة
بالنسبة لاماس ديال الكلور سي ال. دونك عندنا سي ال ياك 35 وهنا السي ال 37. مزيان. هنايا يجي نشوفو هنا تصور ان البروف عطاك لاماس، تقدر تكون نازله تقدر تكون فايته، يعني هذا ناقصه شويه، يعني 34.27. دونك ها هي لاماس ديال الكلور عطاها لك 35، ها هي نقص فيها غير شويه. مزيان. ولا ميم شوز هنايا غيعطيك 36.97. الا عطاك هاد لي دوني خدم انت بهاد لي دوني، ما تخدمش بهادو. الا ما عطاهمش عاد تخدم بهادو. كما كتشوف راه تقريبا متساويين. مزيان. وعطاك النسبه المئويه ديال هذا هو 75.4%، وعطاك النسبه ديال هذا هي 24.6%. يلا نحسبوا لاماس اتوميك بالزربه لان صافي تكون بسيطه بزاف. لاماس هي 34.97 نضربوها في الابوندونس 75.4 مقسومه على 100، ونديرو اون بلوس عاوتاني هادي شحال 36.97 فوا النسبة المئوية 24.6% مقسومة على 100. دونك هادي نحسبوها بكالكول تعطيك 35.46 لا ماس اتوميك. صافي الغرام بار مول موان الوحدة ديالها. الوغ غنمشيو ونكملو. دابا نشوفو اكزومبل اخر اللي كيقول لك فيه ما تحسب لي البورسونتاج. مزيان. ندير نشوفوها بالنسبه للليثيوم. تصور ان عطينا الليثيوم ال اي 6 و ال اي 7. واحد القضيه راه ماشي ديما الاول هو اللي كيكون البورسونتاج عالي، راه يقدر حتى الثاني هو يكون عالي، ماشي ديما الاول اللي كيكون عالي. صافي هاد الحاجه هادي ندخلها للدماغ. الا جينا نشوفو هذا البورسونتاج ديالو، دونك هنا ما عطيناش البورسونتاج، هنا عطانا غير الكتله ديال هذا لا ماس ديال هذا 6.017 ولا ماس ديال هذا هي 7.018. كما كنشوف ان في هذه الحاله زاد شويه، زاد واحد القيمه صغيره. شفنا في الحاله فايته زاد نقص قيمه صغيره، دونك وهاد الحاله دابا زاد شي قيمه صغيره. دونك راه هادي راه اكزاكتومون بحال تقريبا. الا ما عطاكش هو لا ماس كنت كتعتمد على هادو، راه هادشي بينا. مزيان. وعطينا ساماس لا ماس اتوميك عطانا لا ماس اتوميك ديال هذا ام ا تي هي 6.934. مزيان. اشنو عطينا هنا؟ عطينا لا ماس اتوميك، عطينا لا ماس ديال هذا الايزوتوب بجوج. اش قالك جبد البورسونتاج؟ حنا كنعرفوا واحد الحاجه ما كتبتهاش هنايا، نكتبوها ان لا سوم ديال البورسونتاج كيساوي 100%. لا سوم ديال البورسونتاج كيعطيك 100%، يعني من اي ايكال 1 حتى لان صافي كيعطيك 100%. يعني الا جمعنا البورسونتاج كامل كيعطيك 100%. سي تري بيان. الوغ باش تبدو البورسونتاج هنايا غادي نخدمو العلاقه ديالنا. اكزومبل اشنو خاصنا؟ البورسونتاج ديال هذا نسميوه اكس وهذا نسميوه ايكغيك. صافي حنا غنقلبوا على اكس و ايكغيك. مزيان. شنو كنعرفوا ان بما انه جوج عناصر يعني ان اكس بلس ايكغيك اشنو تساوي لنا 100%. سي تري بيان لان لا سوم ديال البورسونتاج ديال لي زوتوب كاملين كيساوي لنا 100%. سي تري بيان. دونك من هنا غادي نجبدو واحد النظمه بسيطه. شكون هي؟ ها هي النظمه. عندنا ان لا ماس اتوميك وهي 6.943. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الكتله ديال هذا ها هو 6.017 مضروبه فاش في البورسونتاج ديال اش ديال هذا هو اكس، ها هو ديال اكس مقسومه على اش على 100 بلس لا ميم شوز لا ماس ديال هذه 7.018 مضروبه في البورسونتاج كنقلبوا عليه ايكغيك مقسومه على اش على 100. وعندنا معادله اخرى
ان اكس بلس ايكغيك اشنو كتساوي لنا 100. دونك عندنا هنايا نظام بجوج مجاهيل، دونك كنجبدو اكس و ايكغيك بكل بساطه. الوغ غنحاول نجبدهم. دونك عندنا 100 نضربها هنايا، هاد 100 هادي لتحت ياك، نقدروا نردوها بحال هكا كلشي على 100 ياك، وهاد 100 نضربوها هنايا، يعني شحال تعطيك؟ تعطيك 600. ها هي 694.3. مزيان. انا اكزومبل اكس غنديرو اكس اشنو كيساوي لنا اكس، ايكغيك نجيبوها على جي يعني موان ايكغيك. فيما شفنا اكس غنعوضوها بهادي، يعني تعطينا هاد المعادله الفوقانيه تعطيك 694.3 كتساوي لنا 6.017 عامل على 100 ناقص ايكغيك ياك زائد 7 فاصلة. ما كندير والو دابا، كنحل النظام سي سامبلومون داكشي ديال التساوي ايكغيك صافي. روبلاسيت اكس بايكغيك باش يبقاو لنا غير ايكغيكات هنا. دونك هنا 694.3 كتساوي هادي في هادي غتعطيك 601.7 لان 100 صفر تجي لهنا، وهادي في هادي تعطيك ناقص ايكغيك في 6.07 زائد 7.018 ايكغيك. مزيان. دونك هادي ما فيهاش ايكغيك غنجيبوها لهنايا غتعطيك. دونك حنا كنحلو النظام ناقص 601.7. دونك هادي جبتها لهنا كتساوي، دونك نقدروا نعملو بايكغيك غتعطينا ايكغيك عامل ها هي 7.018 ناقص ها هي ناقص هنا ناقص 6.017. مزيان. يعني هنا تساوي لنا ايكغيك فاش 7 مع هذا يعني 1.001 يعني اكزاكتومون تقريبا 1، وهذه ناقص هذه دونك تعطيك 92.6 يعني اكزاكتومون ايكغيك تقريبا كيساوي نيت 92.6 لان هذه تقريبا كتساوي 1، يعني بقات لنا ايكغيك كتساوي 92.6. دونك حنا جبدنا ايكغيك، دونك حنا جبدنا بورسونتاج ايكغيك. واش نقدروا نجبدو اكس؟ وي، لان عندنا ان اكس بلس ايكغيك كيساوي 100، يعني ان اكس نقدروا نجبدوه كيساوي لنا 100 ناقص ايكغيك. دونك شحال كتساوي لنا 100 ناقص 92.6. دونك البورسونتاج اللي عندنا هنايا غادي يكون 7.4%. مزيان. يعني لا بورسونتاج ديال ال اي هو 7.4%، بينما البورسونتاج ديال اي 7 هو 92.6%. داكشي علاش قلت لكم ديما داك الاول راه ماشي ديما كيكون عنده البورسونتاج كبير، لان شحال من واحد عنده هاد الفكره هادي ان ديما الاول كيكون عنده بورسونتاج كبير، لا يقدر يكون الثاني عنده بورسونتاج كبير اكسيتيرا. الو هادشي فيما يخص لا ماس اتوميك موين. كاين في الحاله اللي كيعطيك 3، ولكن هنايا اكزومبل نقولوا حنا اكزومبل بحال هذا نيت، وزاد لك هنايا نزيدو حنايا الليثيوم 8 بحال هكا اكزومبل صافي، والكتله ديالو اكزومبل 5.06 صافي. ولكن هنايا هذا كيعطيك مجهول اكس كيعطيك مجهول و ايكغيك كيعطيك مجهول، ولكن هذا كيعطيك البورسونتاج ديالو كيعطيك بحال قلتي 5% صافي. دونك كيبقاو ديما جوج مجاهيل. دونك حيت انت كتطبق هاد العلاقه كتزيد تطبقها كتولي هنايا 5.06 في 5 ما درتي والو. دونك وهنايا غتولي هنايا البورسونتاج ديال هذا يعني ناقص 5. حنا جبدنا اكس صافي، يعني هنايا الا جينا نشوفو البورسونتاج ديال هذه راه زائد ايكغيك وزائد 5. هاي يعني كيبقاو كاين جوج مجاهيل كتجبد النظام سي سامبلومون الى عطاك بحال هاد الحاله هادي. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي. نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الثالثه بالنسبه للاتوميستيك. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.